مرحبا، مثل ما وعدتكم راح اعلمكم شلون تسوون بطاقة الماستر كارد مجاني، مو بس هيج، توصل لك الباب بيتكم بدون ما تدفع اي فلس. كل اللي اريده من عندكم تضغط على هذا القلب الاحمر وتشترك بالقناة اذا ما مشترك حتى توصلك فيديوهاتي. تعالوا وياي خلينا نشوف شلون نسويها. اول خطوة تدخل على سوق بلاي وتكتب مصرف الرافدين، راح يطلع لك مثل هذا البرنامج خدمات كي المصرفية. اريدك تحمل هذا البرنامج. بعد ما تحمل البرنامج شو تسوي؟ تدخل على انشاء حساب جديد، هاي الجوا. هنا راح يطلب من عندك معلومات، اسمك واسم الوالد. جوا عندك المحافظة، تكتب يا محافظة انت، بما انه انا بالبصرة خلي البصرة. ثالثا تاريخ الولادة، ايش قد تاريخك راح تكتب. وعندك هنا الجنس اذا كنت ذكر او انثى. هنا راح يقول لك اكتب الرقم مالتك وكلمة السر وتأكيد كلمة السر. راح تخلي رقمك وكلمة السر وتأكيد كلمة السر. بعد ما فتح عندك الحساب تدخل على الخيار الثالث هي الخدمات. من تدخل على الخدمات تدخل على اصدار البطاقة. هنا انا شو يريد من عندك؟ يقول لك اضغط على الاستمرار. طبعا انا مسوي لي حساب ومستلم البطاقة فما اقدر اسوي مرة ثانية، ولكن ايش راح يقول لك؟ راح يقول لك دوس على الاستمرار. من تضغط على الاستمرار راح تنفتح الكاميرا الامامية، يقول لك قص لك صورة. تقص صورة، بعد ما تقص صورة راح يقول لك بطاقة السكن قصها من الامام ومن الخلف. بعد ما تقص راح يقول لك قصي بطاقة الموحدة كذلك من الامام ومن الخلف. بعد ما كملت راح يطلب من عندك المعلومات، يعني اسمك الرباعي، اسم والدتك، ولادتك. المهم راح يطلب من عندك المعلومات. من تكمل المعلومات تنتظر يومين ويخابر عليك المندوب يقول لك عندك طلبية تروح تستلمها مجاني، ما تدفع لا فلوس كروة ولا تدفع اي شيء، توصيلها مجاني بمجاني. اذا عندك اي سؤال اكتب التعليقات وان شاء الله ارد عليكم. لا تنسون تسوون like ومتابعة حتى توصلكم فيديوهاتي. تحياتي لكم.